السلام عليكم، كيفكم أصدقائي؟ بالدرس الأخير من ورشة صناعة قصة كرتونية للأطفال. في درس اليوم إن شاء الله، واللي هو الدرس الأخير كما ذكرت، رح نحط بعض الأصوات يلي تضيف جمالية على القصة وما يضل الصوت ممل، مثل الأصوات اللي رح نضيفها، مثل أصوات العصافير أو خرير الأنهار أو أي أصوات بدكم إياها. لكن كمبدئيا وكشغل بسيط جدا رح نضيف فقط بعض الأصوات الطبيعية اللي موجودة داخل الغابة. وليكن أنا جبت فيديو لأصوات عصافير رح ضيفه بهذا المكان واسحبه على التايم لاين. في الغابة صوت عصافير شغال، لكن بلاحظ ان الصوت قصير جدا، واذا كررت رح ابين بقطع. فرح حدد الصوت وتوجه لعند هيدا الاداة، اضغط ضغطة مطولة واخذ اداة الريميكس تول، امسك الصوت واسحبه للاخير. رح يبدأ هو تلقائيا يولد لي او يعمل عملية تكرار احترافية للصوت. انا كل علي اني اعمل له فيد اوت في النهاية. ورح اضيف ايضا صوت كخرير الانهار، وليكن ايضا الصوت الثاني نفس المشكلة. رح اخذ اداة الريميكس تول واطوله بهذا الشكل واعمل له ايضا فيد اوت. هناك نمر، فهيك تحولت معي القصة من هذا الشكل. في الغابة كان هناك نمر كبير لهذا الشكل. في الغابة كان هناك نمر كبير ينام تحت شجرة. صوتين بسيطات لكن رح يفرقوا معك كتير في النتيجة النهائية. فطبعا انت كان فيك تضيفهم على الافتر افكت، لكن انا ضفتهم هون لحتى نتعرف على اداة الريميكس تول يلي بتطول لي الموسيقى. فهد كان الدرس الختامي في هيدا الورشة. بتمنى يا رب تكونوا استفدتوا منها وتعلمتوا اشياء جديدة، وانتظروني في ورشة اقوى ودروس اقوى ان شاء الله. كان معكم محمد صالح من قناة سي بوينت، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.